السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله. اليوم عندنا أول منتج نشوفه مع بعض. المنتج عبارة عن ساعة أبل من هيرميس. خلوكم معي. قبل لا نفتح المنتج مع بعض ونشوف شو اللي فيه وشو محتويات العلبة اللي داخل، بعطيكم بعض المعلومات عن كيف تم تصنيع الساعة هذه، أو كيف وصلت أبل لاتفاقية مع شركة هيرمي أن يسوون الساعة هذه. شركة هيرمي تأسست في عام 1837 وكانت عبارة عن ورشة لتصنيع الألجمة أو الأحزمة والمنتجات الجلدية. مع مرور الوقت صارت من أقوى شركات الأزياء في العالم وفروعها منتشرة في عدة دول. في عام 2015 صارت شراكة ما بين شركة أبل وهيرمي عشان ينتجون الساعة هذه. فكرة الشراكة اللي صارت ما بين أبل وهيرمي أنه يطلعون بساعة تجمع ما بين التكنولوجيا لمحبين التكنولوجيا وما بين الأناقة للناس اللي تهتم في موضوع الأناقة والستايل وكذا. فتعالوا معنا خلونا نشوف الساعة وشو محتوياتها وشو الفرق بينها وبين ساعات أبل العادية. الساعة يتم توصيلها عن طريق DHL، فتنطلب أصلا من موقع أبل ستور، فتنطلب من هناك وتيجي بالطريقة هذه. فالبوكس هذا ما فيه شيء خلاص. هذه العلبة مثل ما انتم شايفين عليها شعار الأبل وشعار هيرميس، وطبعا اللون هو نفس ماخذ اللي هو ثيم شركة هيرميس. ساعة من الجيل الخامس، اللون الأسود الفضائي من مادة الستانلس ستيل اللي هو الكيس نفسه، والحجم 44 ملم. طبعا في بعض المعلومات تم التجميع في الصين، الملحقات الأخرى كما هو مبين. خلونا نفتحها معاكم ونشوف شو في داخل البوكس. علبتين في علبة. هذه العلبة اللي يكون فيها الساعة. طبعا مثل ما انتم شايفين هني هذه الساعة نفسها بحجم 44، عليها تغليف من الجلد أو الشموة. حطها على صوب. أتوقع هذا بيكون السير أو الحزام. طبعا في التوقيع عليها من الشركة. تعليمات باللغة العربية باللغة الإنجليزية. طبعا هذا اللي هو الحزام اللي من مادة الربر، اللي هو يستخدم كحزام إضافي. طبعا أي حد يشتري الساعة هذه يعطونه معاه اللي هو سير إضافي. هذا المحول. سلك الشاحن مثل ما انتم شايفين. ما في اي شيء ثاني داخل. هذه العلبة الثانية، اتوقع اللي هي فيها الحزام الاساسي اللي المفروض يكون مع الساعة. خلونا نشيل هذه. طبعا شايفين طريقة التغليف او طريقة الحفظ. هاي الحزام، وفي بعد شغلات اضافية داخل. مثل ما شفتوا هاي محتويات العلبة، محتويات اللي تي مع الساعة.
طبعا سعر الساعة يتراوح ما بين 4999 إلى 5699 درهم. يعتمد سعر الساعة على الحجم نفسه، في اللي هي ال 40 ملم وال 44 ملم، وعلى نوع الحزام. طبعا الساعة تي كمجموعة كاملة، الحزام مع الساعة مع المحتويات اللي شفناها هذه، او انه اذا انت عندك الساعة هذه تقدر تاخذ الحزام منفرد باسعار مختلفة. شو الفرق بينها وبين الفئات الاخرى من ساعات ابل، او ليش في فرق كبير في السعر ما بين الفئات الاخرى والساعة هذه؟ طبعا لان ماركة هرمس ماركة عالمية ومعروفة باسعارها، والفروقات اللي في الساعة ما بينها وما بين الفئات الثانية هي عبارة عن فرقين فقط لا غير. الفرق الأول نوعية الأحزام، لأن الأحزمة هذه مصممة من شركة هرمس. والفرق الثاني الخلفيات أو واجهات الساعة الداخلية، يكون في خلفيات إضافية بشعار شركة هرمس. هذا كان المنتج اللي عندنا اليوم. اتمنى ان انتم استفدتوا من المعلومات واستمتعتوا بالحلقه. الناس اللي تشوف القناه لاول مره اتمنى يرجعون يشوفون الحلقه الاولى اللي كانت الحلقه التعريفيه، عشان يعرفون شو المبدا من القناه وشو المحتويات اللي نقدمها في القناه. قولوا لنا رايكم في الساعه في التعليقات. اذا في اي معلومات ما ذكرناها اكتبوها. لا تنسوا تشتركون في القناه وتفعلون الجرس، تضغطون على زر اللايك، وتشاركون القناه مع ربعكم واهلكم، وتريونا ان شاء الله في الحلقه الجايه.